ده في اسود. تمام. يعني انت بتقولي انت مش عايزه ايلاينر، مش عايزه كحل، اللوك ده فوق العين اصلا سموكي شويه. ما عرفوش مدينا الاحساس ده، بس حتى بصي تحت العين اخر العين مسحوب باسود. تمام. فاهمه؟ يعني مش من اول الجزء ده كده كل ده اسود. عشان برضه افهمك، لو انت عاجبك تمام هيبقى لايق عليكي، بس انت بتقولي مش عايزه اسود. طب بص، طب لو حاجه مثلا زي كده. لا ده ما فيهوش اسود، ده بني كله. تمام. ماشي، برضه حاجه خفيفه كده برضه كلها خلاص يبقى نبعد عن الاسود. تمام. تمام ماشي. طل